اخترت أن أحبك في صمتي، لأن في صمتي لا أواجه بالرفض. واخترت أن أحبك في وحدتي، لأن في وحدتي لا أحد سواك، ولا أحد يملكك إلا أنا. اخترت أن أعشقك من بعيد، لأن البعد درع من الأمان لي ولك. اخترت أن أسجنك في أفكاري، لأن في أفكاري حرية لاتخاذ قراري. واخترت أن أكون بالقرب منك فقط في أحلامي، لأن في أحلامي لا يوجد شيء سواك. واخترت أن يجمعنا سكن واحد فقط هو قلبي، لأن قلبي ثابت لا يتقلب. واخترت أن أحتويك بأنفاسي، لأن أنفاسي تعيش بك ولك. واخترت أن تسبح فقط في دمائي، لأن دمائي نهر من الحب مصبه منك ومنبعه عندك. واخترت أن يكون مثواك وجداني، فوجداني سجن من الحنان لا يوجد به سواك. واخترت صمتي وعدم الكلام، ففي صمتي لا أواجه لا بعتاب أو ملام. فاخترت صمتي، واخترت أن أحبك في صمتي، لأن في صمتي لا أواجه بالرفض. واخترت أن أحبك في وحدتي، لأن في وحدتي لا أحد يملكك إلا أنا. واخترت أن أعشقك من بعيد، لأن البعد درع من الأمان لي ولك. واخترت أن أسجنك فقط في أفكاري، لأن في أفكاري حرية لاتخاذ قراري. واخترت أن أقترب منك فقط في أحلامي، لأن في أحلامي لا توجد حدود للنهاية. واخترت أن يجمعنا سكن واحد فقط هو قلبي، لأن قلبي ثابت لا يتقلب. واخترت أن أحتويك بأنفاسي، لأن أنفاسي تعيش بك ولك. واخترت أن تسبح فقط في دمائي، لأن دمائي نهر من الحب منبعه منك ومصبه إليك. واخترت أن يكون مثواك وجداني، فوجداني سجن من الحنان لا يوجد به إلا أنت. واخترت صمتي وعدم الكلام، ففي صمتي لا أواجه بعتاب أو ملام. أتمنى أن الكلمات تكون عجبتكم. الكلمات ديت كلمات أخ فاضل قناة عاشق البحر، عجبتني فاستأذنت أن أنا أخدها. أنا أضفت عليها جزء كبير، أتمنى أنها تعجبه، وإن شاء الله دايما عطاء ودايما كده ننشر كلماته الجميلة. أنا استشعرت فيه الموهبة
وصدق الإحساس وصدق الكلمات. إن شاء الله ربنا يوفقه وقناته تكبر بإذن الله، لأن هو لسه البيت بتاعه صغير، إن شاء الله يكبر وإن شاء الله يحقق كل ما يتمنى بإذن الله، وهو ماشي على خطى ثابتة. بشكره إن هو وافق إن أنا أخد كلماته، فأنا بهديه الفيديو، يا رب يعجبه. وإن شاء الله كده لو عنده كلمات تانية ناخدها ونعملها بإذن الله. وانتوا عارفين طبعا ان انا بكتب شعر وبكتب خواطر، وبتذوق الكلمة الحلوة، فياريت حتى اللي عنده اي كلمات حلوة ويحب ان هو يسمعها يبعتها لي. بشكركم يا رب شكر جزيل، وبشكر كل حبايبي من جميع انحاء الدنيا. ربنا يوفقهم يا رب جميعا لخير ما يحب ويرضى، وإن شاء الله كلكم تكبروا مع بعض، وكلكم بإذن الله تكون قنواتكم من أكبر القنوات، لأن برا يعني أرى تميز كبير في عند ناس وملهمش حظ، وناس للأسف بتبقى قنواتهم يعني مش على قد المسؤولية، ومع ذلك مشهورين. بس بنقول إن هو كلها توفيق من ربنا، وممكن ربنا يعطيك ليرى ماذا تفعل، ويبليك ليرى ماذا تفعل، وهل ستشكر. فاحنا بنشكر ربنا سبحانه وتعالى على السراء والضراء، وبنشكر ربنا على كل شيء بيقدمه لنا، والحمد لله احنا في نعمة. ربنا يدومها علينا يا رب العالمين، ويدوم عليكم الصحة والعافية، ويقبل علينا رمضان وأنتم جميعا بصحة وعافية، مستقبلين الشهر الكريم بنفس راضية وروح جميلة. كل عام وجميع المحبين ليا وجميع أحبابي وجميع من أتمنى لهم كلهم السعادة يا رب بخير يا رب، ويزيح اللهم الغمة عنا. نسألكم الدعاء بأن يفرج الله سبحانه وتعالى همومنا، ويبعد عن قلوبنا كل شر وكل حقد وكل سوء. دمتم بكل خير وسعادة يا رب. كل حب لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبشكر مرة تانية أخي الفاضل عاشق البحر، ربنا إن شاء الله يعزك ويكرمك، ودمت بكل خير وسعادة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.